احمد. ايه يا نونو؟ انا رايحه عند ماما اقعد شويه، مش عايزاك تعمل عوق في البيت ماشي؟ خلي كل حاجه مرتبه زي ما هي، خليك ولد شطور. ها انت كل مره هتسمعيني نفس الاسطوانه يا ستي. ماشي اخلي كل حاجه مرتبه زي ما هي. روحي بس انت روحي. بنبه عليك بس عشان انا عارفاك، ما تقعدش ساكت. يلا سلام. مع السلامه. ياه كنت مستني اللحظه دي من زمان. انا دلوقتي حالا بقى هقوم اعمل كوبايه شاي بقى واطلع العده من النيش بقى، النيش اللي هي ايه ما بتخلينيش افتحه نهائي. كاتل بص مخبيها فين ورا الستاره. ايه ده؟ كاتبه على الكاتل تنبيه ممنوع اللمس والاقتراب. حاجه اللي جايباها في العزال بتاعها مش عايزه تستخدمها. طب امال جايباها ليه؟ انا علمس واقترب وماشيين في طريق الممنوع اللمس والاقتراب. الميه بقى كده، ارمي الازازه. ايه الانوار دي والحاجات الحلوه دي؟ قبل ما الميه ما تسخن بقى كده ايه، جيب بقى ايه حاجه من النيش. ايه ده؟ برضه كاتبه تنبيه ممنوع اللمسه والاقتراب. ايه ده؟ هنلمسه وهنقتربه وهنعمله كل حاجه. تعالى انت حبيب قلبي تعالى، ده انا اجيب معاك فنجان كمان. نقفل الباب بقى كده. الباب مش عايز يقفل، خليه مفتوح. فكك. لما ننزل بقى كده ايه تحت الترابيزه عشان لو جت ما تشوفنيش. ايه الجمال دي؟ تحفه من تحف الزمان. يلا بينا بقى نفضوا بقى. الله، لا هتنفخني لما تيجي بس مش هتشوفني مش هتشوفني. نحطه بقى كده ونصبه كده. يا على الحلاوه. كنت ابكي من الفرحه. ندوق بقى كده. تعالى نجيبه بقى جوه شويه عشان لما تيجي ما تشوفناش. بسم الله. لسه سخن لسه سخن. الله، ايه الحلاوه والجمال ده؟ ايه ده؟ الممنوع الاقتراب واللمس. اقتراب. ايه الهدوء ده؟ هو راح فين؟ ايه ده؟ ايه الحلاوه ده؟ دي. ايه اللي جاب الكاتل ده هنا واللي جاب الحاجه دي هنا؟ يا نهار ابيض. ايه ده؟ يا نهار ابيض. دي جت دي وراح جت فين؟ دي جت. تعالى، انت مستخبي لي؟ لا انا شفتك. تعالى هتوه، اطلع. انت ايه اللي مدخلك هنا؟ في اطلع. ايه؟ تعالى، ده انت يومك في مش ايه؟ معدي. تعالى سيبيني تعالى اجي. تعالى اطلع وهات الحاجه دي معاك. اطلع ثواني اطلع. اقف لي هنا، اقف. هات الحاجه دي. ايوه طلع طلع ثواني بس. طلع ثواني طلع. ثواني. يلا قوم. ثواني هو اللي بس. ثواني ايه ده؟ ده بتعمل ايه؟ ده فنجان كان نفسي اشرب فيه من زمان. ما تقلقش ما تقلقش، ما كده كده هطلع فيه قهوه ساده على روحك. قوم على تعالى. سيب اللي في ايدك ده على امك تحت. انزل يلا، انزل على امك. انزل لما اشوف صرفه معاك. يلا طب في إيه تعال بس استنى. تعال. إيه؟ انت شايف التنبيهات اللي كاتبه لك على الكاتل وعلى النيش؟ مش شايفهم؟ اظن انا حاطه ورقه وكاتبه ممنوع اللمس والاقتراب. مش اي حاجه خالص. ما شفتش؟ يلا يلا على تحت. انزل تعال في على إيه تحت. بس سيبيني. يلا على امك. يلا في ايه بس؟ علشان نشوف الموضوع ده. يلا شوف لي حل فيه. يلا عشان اقول لها بصي ابنك بجلاله قدره يفتح النيش. يلا طب يلا ايه يعني افتح النيش؟ كنت عايز اشرب فيه شاي. ما تقلقش، ما انا هطلع فيه قهوه ساده على روحك. يلا يا حبيبي قصد على روحي. يلا على امك. ثواني بس ثواني ثواني بس ثواني. في ايه؟ في ايه؟ ضحكت عليكي. خد